وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ملك الحل والحرم واسع العدل والكرم على كل مضرة الهم والألم والسلام المسلسل المقرر مع العمل على كلام الله صلوا على الرسول أكمل الورى وعلى آله وآمامه وأصحابه وأهمائه درر الهدى. اللهم صل على محمد وعلى آله. أوهى الله أما إكرامه إلى رسول الصالح المطاع لا إله إلا الله هو الكلام سطح أساس الإسلام وهدم هوائق الأوهام ودمع الصدور وسار أعلى العلم والصداق وحصلوا كؤوس دار السلام وبلغوا أهل الهواء والإعداء أهلكوا حساد عملهم وعملهم ساء ما حصلوا. السلام على محمد المرسل أعلم أعداء الله وأراهم صراط الموصل إلى الهدى وروعهم مرارا وكرارا ما سمعوا كلامه ومرضوا على مسلكهم الأعمى. كم علم الأعداء حمل الرسول صلى الله عليه وسلم على إعلاء لواء الإسلام ولما رمى الأعداء الحمل والمدر على رسول الهدى ودعوا على إعدائه رؤوسهم ومرضوا على مسلكهم الأعمى وأرسلوا وراءه لملله ولده الأمارد ما دعا على عهد موله الدماء لكمل الإسلام. هل السماء الأولى وملاء الأعلى ودهر الأولى رأس وسع صدرك وسع صدر الرسول وإصلاح العامة كإصلاح الرسول وعطاء الكامل كعطاء الرسول وإكرام المسلسل المنكر كإكرام الرسول صلى الله على محمد وعلى آله. صلى الله الصمد لصدره الطاهر المطهر حمل كلامه ووصاه كإكرام الأعداء وإيتاء أهل الداء وإصلاح الغراء. العلماء والصلحاء أحمد الله الصمد الأحد الواحد هو أرسل للعالم الكل الرسول العادل والموحد الكامل ما فعل رسول لولد آدم. اسمعوا أكرمهم وأطهر صدورهم وأصلح أمورهم وآتاهم وسام الهدى ومنهد عباد العلا وأهملهم على سلم الهدى وولاه دار الماوى. ما شاء الله. المسلم الصالح مع عوامل عمل الرسول لما حكم الأمم سلاسل حدود الله أطرعوا رؤوسهم إمام الرجل والبدر والمهر. أراد الله إبطال أساس السوء الوهم أرسل أحمد المرسل سدد أدبارهم وردع أعمالهم وسدد أحوالهم. المسلم الصالح أصلح الله عملك أصلح رأسك وعبد صدرك لإصرار الإله الواحد. الإله الواحد هو الله لا معادل له ولا مكاسل له ولا محاسب له ولا مصرع له ولا مدبر له ولا خالق له ولا مبارك له. السطر والسماء البدر والمهر الحل والحرم الحكم والحكام الحب والحكام السر والسرار اللوح والميزان الأمر والعمال السمو والسامي الحد والحدود والمحدود الأمر والآمر والأمان هؤلاء الكل له ملكه. اللهم بارك الملك رسم على صدر المسلم الكسل والتلواس والوجود واسم الرسول مالك الحمد واللواء المحمود وما على الرسول إلا الإحسان. السلام عليكم.